الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 4 أغسطس. تقدم للوحدات الروسية في 5 اتجاهات، والقوات الأوكرانية تواصل نشاطها في إحدى المدن. ما الذي يحصل؟ ما هي العمليات؟ أين كانت التحركات؟ تابعوا كافة التفاصيل في هذا الفيديو، وأتمنى أن لا تنسوا الانضمام إلى القناة وتفعيل الجرس ومشاركة الفيديو ليستفيد الأصدقاء مما أقدمه لكم معلومات. لنبدأ الآن من جبهة كراماتورسك. الجيش الروسي في هذه المنطقة لا يتوقف، يواصل العمل نحو ميكولاييفكا، والتي تقع كخط أمامي لمدينة سلافيانسك. الجيش الروسي يواصل توسيع سيطرته على كامل الطريق المحيطة بميكولاييفكا. كما تشاهدون، الوحدات الروسية فرضت سيطرتها على هذه المساحة باللون الزهري. هذا التقدم كان بعمق الكيلومتر وامتداده نحو 2.5 كيلومتر على طول هذه المنطقة. تقدمت الوحدات الروسية، هذا هو الطريق الذي نتحدث عنه، المحيط بميكولاييفكا. كما تشاهدون، اليوم باتت الوحدات الروسية موجودة على واجهة تمتد لعدة كيلومترات في اتجاه أو مقابل بلدة ميكولاييفكا. الوحدات الأوكرانية موجودة في هذه المنطقة وتحاول في نفس الوقت حماية محطة الكهرباء الموجودة هنا في محيط ميكولاييفكا التي تغذي المنطقة هذه. العمليات لا تهدأ، لا تتوقف، والضغط مستمر، فيما الوحدات الأوكرانية بدورها تحاول القيام ببعض التحركات في محيط أوزيرني وديبروفا. تحاول الضغط على الجيش الروسي قدر الإمكان، تحاول أن يكون هناك نوع ما يشبه محاولة إجبار الجيش الروسي على تشتيت نيرانه ولو قليلا للتفرغ للوحدات الأوكرانية الموجودة هنا، بدلا من تركيز نيرانه بشكل كامل على ميكولاييفكا وعلى كامل خط الجبهة الموجود هنا في اتجاه ري أولكساندريفكا. العمليات ليست بالسهلة، لذلك لننتظر إلى أين ستؤول الأمور. وفيما يتعلق باتجاه درشكيفكا، الجيش الروسي عاد ليتقدم مجددا نحو درشكيفكا. نتحدث هنا كجبهة اتجاه مدينة، ولكن تقنيا وعمليا على الأرض العمليات الروسية أدت إلى السيطرة على هذه المنطقة باللون الزهري. هذا التقدم كان بعمق 1.5 كيلومتر بامتداد كيلومترين. العمليات الروسية تهدف إلى الضغط قدر الإمكان باتجاه أوسيكوفي، ومن خلفها كيندراتيفكا، ثم لاحقا دروشكيفكا. وربما قد تكون العمليات مباشرة نحو دروشكيفكا، تفاديا لكامل الدخول في هذه البلدات. لا أحد يعلم كيف ينوي الجيش الروسي التحرك عبر المنطقة السكنية الموجودة هنا وتضم هذه البلدات، وفي وسطها يوجد نهر على طول هذه المنطقة. وكما لاحظتم في الفترة السابقة، كان الجيش الروسي قد تحرك باتجاه أوليكسييف ودروشكيفكا ويواصل التحرك نحو أوسيكوفي. فلنرى إلى أين ستؤول الأمور. ولكن في ظل كل هذا، الوحدات الروسية تضغط باتجاه آخر نحو دروشكيفكا، وهو من هذه المنطقة من شمال ميرنوغراد على طول الطريق الرئيسي. الوحدات الروسية تتحرك وتحاول توسيع السيطرة قدر الإمكان في كامل هذه الجبهات شرقا وغربا، لتكون طريق الإمداد إلى دروشكيفكا مؤمنة. وما بينهما تكون يكون قول المسافة الموجودة هنا للجيب حيث ينتشر الجيش الأوكراني أعمق. فهل سيحافظ الجيش الأوكراني على وجوده هنا أم سيضطر للتراجع؟ أتمنى من حضراتكم كتابة آرائكم في التعليقات. وفيما يتعلق بالعمليات باتجاه بوكروفسك وشمال بوكروفسك نحو دوكروبيليا، الجيش الروسي واصل نشاطه في المنطقة. الوحدات الروسية تقدمت إلى الغرب من نوفي دونباس. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري. كما تشاهدون، تقدم بعمق 1.84 كيلومتر وبعرض الكيلومترين. الوحدات الروسية تؤمن السيطرة على طول هذا الطريق.
طبعا كما تلاحظون الخطوط الصفراء هي طرق رئيسية موجودة في المنطقة، هناك غيرها ولكن يعني هي بشكل عام الطرق الرئيسية في هذا الاتجاه. كما تلاحظون الوحدات الروسية اليوم باتت موجودة على مقربة اندوبروبيليا من الجهة الشرقية ومن الجهة الجنوبية الشرقية، وتحاول القيام بعمليات في جنوب مدينة دوبروبيليا باتجاه هذه البلدات. عمليات توصف ليست بالسهلة، معقدة، لأنها تتضمن الكثير من الخطوط التحصينات الموجودة كما تشاهدون، خنادق مضادة للدبابات، يعني لا يمكن للآليات التحرك والعبور، لا آليات خفيفة، يعني أثناء التنين عادة يمكن الآليات الخفيفة تجاوزها كدراجات أو غيرها نوعا ما، أما الخنادق مضادة للدبابات فهي صعبة أكثر فأكثر. وبالتالي الجيش الروسي يتحرك في هذه المنطقة في ظل وجود المسيرات الأوكرانية ويواصل تحركاته وتقدماته. إذا اليوم نحن أمام معركة كبيرة تضم عددا من البلدات في القطاع هنا، وتضم كامل هذه الجبهة المحيطة في الجهة الشرقية لدوبروبيليا. وأيضا كما أقول لكم أتمنى من حضرتكم إبداء آرائكم في التعليقات حول هذه المنطقة والنقطة. وفيما يتعلق بالعمليات والتقدمات الأوكرانية، واصل الجيش الأوكراني تقدمه، فسيطرة الوحدات الأوكرانية على هذه المنطقة الموجودة هنا. هذه المنطقة كانت رمادية، شن الجيش الأوكراني هجوما واسعا، ليس الأول، ولكن هذا كله بعد سلسلة هجمات، وهذا أمر يجب أن نعرفه أحيانا، لأن كثيرين يظنون أنه يكون التقدم منذ أول هجوم، حين يعلمون أن هذه الهجمات والتقدمات الروسية والأوكرانية تحصل بعد سلسلة من الهجمات. ندرك مدى صعوبة المعركة على الأرض، وحين نعلم ما هي الظروف على الأرض نفهم أكثر المعركة، وطبعا كثير من الأسئلة تزول تلقائيا. التقدم الأوكراني كان بعمق تقريبي نحو 840 مترا وامتداد 1.75 كيلومترا. العمليات أدت إلى سيطرة القوات الأوكرانية على هذا الجزء من المدينة، وطبعا هذه منطقة هامة للغاية أن تكون بشكل كامل تحت السيطرة الأوكرانية دون أي خروقات روسية. يعني يحاول من خلالها الجيش الأوكراني الانتقال إلى الضفة الأخرى إن أمكن القول. هنا يوجد خط سكة حديدية، هذا هو خط السكة الحديدية. تحاول القوات الأوكرانية نقل العمليات بشكل كبير إلى هذه المنطقة الرمادية ونقل سيطرتها في ظل ضغط أيضا أوكراني موجود في الجهة الشمالية المدينة. وبالتالي الوحدات الروسية تحاول الضغط أكثر في المنطقة المحيطة، وتحاول استيعاب هذه الهجمات في ظل تركيز على كافة الجبهات، ولكن يعني هنا كما تشاهدون التقدمات أكثر عادة باتجاه جبهة كراماتورسك في هذه الأيام الأخيرة. وفيما يتعلق بجبهة سومي، كان الجيش الروسي قد واصل تقدمه، فاستطاعت الوحدات الروسية التقدم في محيط هنا كيانسيا. سيطر الجيش الروسي على كامل هذه المساحة باللون الزهري. نتحدث عن منطقة بعمق 880 مترا بهذا الاتجاه بامتداد كيلومتر ونصف. القوات الروسية تحاول الدخول والضغط على القوات الأوكرانية في كيانسيا من هذه الجهة بالتزامن مع عمليات ومحاولات اقتحام على طول الطريق الرئيسي الموجود في الجهة الشرقية، مع محاولة يمكن قول اختراق وسط الغابة باتجاه هذه البلدة. فهل ستنجح القوات الروسية في ذلك؟ هل تنجح القوات الأوكرانية بالدفاع عن البلدة؟ علينا الانتظار. وفي اتجاه آخر من سومي، كان الجيش الروسي قد حسن مواقع سيطرته في هذه المنطقة في محيط سوبيتش باتجاه كورينوك. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة كما تشاهدون بعمق أكثر من كيلومتر بامتداد 1.63 كيلومتر. وحدات اللواء 116 من الجيش الروسي تواصل العمل في هذه الجبهة والضغط على الوحدات الأوكرانية. الوحدات الأوكرانية تنتشر في هذه البلدات كما تشاهدون، وتحاول استيعاب التقدم الروسي من هذه المنطقة ككل.
وتحاول إيقافه قدر الإمكان، ولكن العمليات الروسية مستمرة. أحبائي، الضربات فيما يتعلق بالسفن وغيرها مستمرة من قبل القوات الروسية باتجاه الموانئ، والضربات الأوكرانية أيضا مستمرة باتجاه الأراضي الروسية. والضربات الروسية أيضا تقتصر على البحر، بل تطال أيضا مواقع داخل أوكرانيا. هذا كان كل شيء. أتمنى من حضرتكم ألا تنسوا دعم القناة، الانضمام لمجموعة القناة على يوتيوب بدعم القناة ماديا. هذا إحدى السبل لدعم القناة لاستمراريتها. شكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.